مرحبا، كيفكن؟ اليوم رح بلش اشرح غنية يا مسافر وحدك للموسيقار عبد الوهاب، محمد عبد الوهاب. اجتني كتير تعليقات انه عم يكون الفيديوهات شوي لفئة متقدمة، وهو اغلب الناس على النت عم تتعلم على بيكونوا هن مبتدئين. مشان هيك انا خففت ال level بهذا الفيديو، ما راح العبها مثل ما شفتوها عندي على القناة، راح العبها بطريقة اسهل بس بنفس الوقت فيها كمان هارموني وشغل حلو، ان شاء الله يعجبكم الشغل. هلا بلش. شو لعبت؟ لعبت لا سي دو سي دو سي لا. اول شي بضرب اللا مع اللا، okay، يعني الخانة الخامسة مع اللا، سي الخانة السابعة، والدو الخانة الثامنة، بصير 5 7 8، okay، 7 8 7 5. okay، مع ال bass اخر شي. okay، بعدين بيجي عنا 0 1 3 1 3 1 5، هذا السولو نلعبه مع علامة الدو، الخانة الثالثة على وتر اللا، بتصير مي فا صول فا صول فا مي، أو 0 1 3 1 3 1 0. طبعا بنهايتها بنكبس ال bass. نبلش مع ال bass أول شي، وبعدين نخلص مع ال bass، يعني بتصير okay. وقت اضرب المي بلعب مع ال bass، بعدين بضرب اللا، وتر اللا مع الخانة الثانية، هي علامة اللا، هي لا سي، عفوا، لا سي دو ري دو، أو 2 على وتر الصول، بعدين 0 وتر السي، بعدين دو الخانة الأولى، بعدين 3، بعدين 2، بصير لا سي دو ري دو. مع الدو بضرب أنا ال bass هو الدو اللي هو علامة الخانة الثالثة على وتر اللا، بصير على الشكل التالي. بلش bass اللا، فينا نسحبها slide من الأولى للثالثة. okay، okay، بعدين هون فا لا مي، الفا الخانة السادسة على وتر السي، والخانة الخامسة على وتر المي تحت، بناخدهم بهدول الإصبعين، نلعبه فا لا، okay، فا لا، بعدين وتر حر، آخر وتر، وتر المي، فا لا، بس مع المي بضرب أنا ال bass المي فوق. فيني أحط إصبعي الخانة الأولى على وتر الصول والعب I، عفوا I M A، بلعب بهدول الأصابع متعباي، يعني صول سي مي. بصير عندي لهلا okay، بعدين بصير عندي دو ري مي ري دو مي سي، مي سي. طيب، دو الخانة الأولى على وتر السي، والري الخانة الثالثة على وتر السي كمان. دو ري مي، المي هو الوتر الحر تحت. دو دو ري مي ري دو، نرجع دو ري مي ري دو، okay، مي سي، وترين حرين، المي والسي، مي سي. يصير عندي دو ري مي ري دو مي سي، okay. بعدين بيجي طبعا المي بلعبها مع المي قرار، بدها تصير دو ري مي ري دو مي. okay، وال C فيني العبها مع ال C الخانة الثانية على الوتر اللا، بتصير دو ري مي ري دو مي C. okay، بعدين بلعب C دو ري دو C مي، ال C الوتر الحر تحت، الوتر الحر ثاني وتر مع المي، بتصير C دو ري دو C مي، والمي مع المي هن حسب الخانة بتصير 0 1 3 1 0. okay، كلهم على وتر ال C هذا. بعدين مي الخانة، المي الوتر الحر اللي تحته بصير أول مي مع المي فوق، تاني مي حرة لحالها، بصير عندي okay ري مي ري. هلا هاي ري دييز يعني الخانة الرابعة، والوتر تحت وتر حر، بلعبها مرتين تا تا تا، بعدين دو الخانة الأولى على وتر C، بعدين مي وتر حر تحت، بعدين C وتر حر اللي فوقه، بعدين لا، بصير وهيك تكون المقدمة خلصت. وإن شاء الله فيديوهات تانية بشرح البقية بنفس المستوى، يعني ما راح يكون يعني إنه سولو على الحل، راح يكون فيها شوية هارموني مشان العالم اللي عم تبلش تلعب جيتار تحس بمتعة شوي بالعزف. وما تنسوا ال like وال subscribe على القناة، وإن شاء الله بنشوفكم بفيديوهات تانية. okay، ciao.